هلا بيهم هلا بيهم هلا بيهم هلا بيهم هلا بيك هلا بعد روحي اشرب طبيعي جايه اشرب طبيعي جايه كل زين كل زين ويا هلا وكل هلا تنقر هلا هلا طبيعي طبيعي سكته والله سكته مشيني ما حكيت طبيعي زين وين ابو الطبيعي؟ هلا بيهم هلا بيهم اشرب طبيعي زاير نبيل يلا اخوي شلون راس ثاني جبنا نبيل راس ثاني هلا بالنسبه للبقره هلا وين احنا؟
دير بالك وقف على اليمين. على اليمين. يلا
دير بالك وقع على اليمين على اليمين
وين بعد من اليوم؟ ثلاثة ايه وين بعد؟ ها؟ ما فيش منبر ها؟ ما فيش منبر لو سول لو بعدك يا
انتم ماجورين؟ والله زين. لا صبري ما هو؟ اي قدام. وين؟ الناظرين. هات الصور هاي. خليها فوق. لا نصور لا مو حتى كذا مو اللي خوش. ياسمين. لا ياسمين. حياكم الله اهلا وسهلا على الجناب زايد اشرفي اهلا وسهلا والله
أنا؟ أطلع ضابط الجزر؟ خلي شعر حتى لا سيارة هذا أي يوم ماشي تقبل له هيك قاعد الله يبارك سهل قلبي
هلا بيهم هلا بيهم هلا بيهم هلا بيهم هلا بيك هلا بعد روحي اشرب طبيعي الغايه اشرب طبيعي الغايه ويا هلا وكل هلا تنقر هلا هلا طبيعي طبيعي سكته والله تمشيني ما حكيت يا ولد. طبيعي زايد وين ابو الطبيعي؟ اشرب طبيعي زايد نبيل يلا اخوي شلونك الحين؟ ما ثاني جبنا نبيل بالنسبه للبقره وين احمد؟
عمو دير بالك وكان على اليمين. يلا Go.